بسم الله الرحمن الرحيم. في هذا الدرس سوف نتناول عن برنامج بسيط لفحص أزرار الكيبورد. أزرار الكيبورد يعني سوف يكتشف لك أزرار الكيبورد ومشاكل الكيبورد والزر المضغوط سوف نوضحه في هذا البرنامج. تابعونا. أولا البرنامج هذا برنامج بسيط جدا. البرنامج طبعا صغير، احنا نزلناه سطح المكتب. هذا هو البرنامج. اوكي. طبعا نفتحه، استخراج، هنا نعمل استخراج ثم ايش، نفتح البرنامج. هذا البرنامج حجمه صغير جدا وحلو جدا. الآن أي زر تضغط عليه يطلع لك فين؟ باللون الأخضر. تمام، باللون الأخضر. وأي زر يظل ضاغط عليه يطلع لك باللون ايش؟ الأسود. الآن هتجرب كل المفاتيح وكل الأزرار. أوكي. إذا في زر ما اشتغلش بيكون ما يظهر هذا الزر باللون الأخضر. يعني برنامج حلو جدا وسهل لفحص أي كيبورد في لابتوب أو في ديسكتوب، خاصة إذا كان الكمبيوتر مستخدم. لتنزيل البرنامج يرجى الدخول إلى الوصف أسفل الفيديو والضغط عليه وتحميله من الموقع الرسمي. إذا أعجبك هذا الفيديو يرجى عمل اشتراك ولايك ليصلك كل جديد، وشكرا.